يابا لا تخلي لك كيس بهاي، ترى ما تبين والله. فيني هاي. هم رجع لي. هذا الشارع الازدحام مالته ما يخلص، ماكو حل لهذا الازدحام. يعني ما ندري، يمنعون الدراجات بس ما يمنعون السيارات، ورغم انه هن السيارات اللي مسوين الازدحام، سيارات هواية يعني ما لها حل. سالفة الشوارع والجسور هاي كلها هيك صرف بدون فايدة. امنع استيراد السيارات، خاصة الايرانيات، السيارات الايرانية امنعهن.